صدقوني بالله خاوتي، اذا حيانا ربي وكنا من اهل الدنيا، المرة الجاية ان شاء الله القل نجي نقعد فيها 10 ايام، معناتها نجي تما انا هنا نقعد 10 ايام، وقل نقعد كاش 5 ايام، معناتها نديرو فيديوهات شابين ونوريو لخاوتي البحور الزينين وشحال السومات وشحال الكريه. حتى الكريه خويا رشيد دوكا يقدر يقول لنا الكريه شحال هنايا في الصيف مثلا. اسعار ماشي غالية بزاف. على رسول الله. وهذيك هذاك الروشي هذاك اللي راه مثقوب، ها من يبان اكثر. خويا رشيد هنا والكرا هنايا رخيص شوية ولا معليش نهضر في التليفون. المهم بلاصة زينة ثاني منا. دوكا يكمل الهضرة مع تليفونه ونكمل لكم التصوير. صلوا على رسول الله. شوف من هي يا محلك والبحور الشابي. شوف الله يبارك الله يبارك.